السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل اللازانيا بطعم رائع بكل خطواتها وتفاصيلها لنحصل على طعم وقوام كتير حلو. نبدأ بنص علبة لازانيا 250 جرام. إذا بدكم تستعملوا العلبة كلها يعني 500 جرام بتضاعفوا مكونات الوصفة والحشوة. بصينية عميقة أو واسعة بتسع رقائق اللازانيا منحط مي سخنة كتير عليهم تغمرهم بشكل منيح، وأهم شي أول كم دقيقة هن وسخنين نضلنا نحرك الرقائق اللي عنا كرمال ما يلزقوا على بعضهم، وبنتركها 30 دقيقة. وبعد ال 30 دقيقة دغري بتصير جاهزة للاستعمال. ما بنتركها برا المي لأنه بتصير بتنشف وبيلزقوا على بعضهم، ما لازم يكونوا ملزقين على بعضهم. هاي الطريقة أفضل من إننا نقعد نسلق ونرجع ننقل على مي متلجة، وأفضل من إننا نفوتها بلا سلق على الفرن. لحشوة اللحم منحضرها بهيدا الوقت. بدنا بصلة منقلبها على النار بشوية زيت حتى تاخد لون، بعدين منضيف 3 حصوص ثوم مهروس منقلبهم شوي كمان بس ياخدوا لون. منضيف نص كيلوغرام لحمة مفرومة. منقلب اللحمة حتى تستوي عنا، ما ضروري كتير نشد عليها لأنه بعدين حنفوتها على الفرن. منضيف عليها حبتين طماطم مطحونين من دون قشرهم، إذا ما بدكم تستعملوهم بتعوضوهم برب البندورة أو بمعجون الطماطم. منضيف عليهم ملعقة صغيرة حبق مجفف، نص ملعقة صغيرة بابريكا، ونص ملعقة صغيرة فلفل أسود. إذا ما موجود عندكم نوع من البهارات بتبدلوا بنوع تاني. من ملعقتين ل3 ملاعق كبار مليانين من معجون الطماطم، وملح حسب الرغبة. منقلب المكونات منيح ومنتركها على النار كذا دقيقة، ما بدها كتير وقت لأنه الطماطم مطحونة، حتى تتسبك عنا وتاخد قوام ماسك. أنا ما بدي اياها تكون كتير صايتة، انتو بتضيفوا مي حسب الحاجة وعلى قد ما بتحبوها تكون قوامها. إذا حسيتوها صارت كتير سائلة بتمسكوها بمعجون الطماطم أو رب البندورة. للبشاميل بدنا 3 ملاعق كبار زبدة، بدنا ندوبهم على النار. بس يدوبوا بدنا نضيفلهم 3 ملاعق كبار طحين. منقلبهم شوي على النار حتى يتحمص الطحين عنا شوي. أنا باخد قاعدة بتساعدكم ممكن بالبشاميل نحن بنعرف إنه كل كباية حليب بده ملعقة كبيرة زبدة ملعقة كبيرة طحين. إذا بدكم البشاميل يكون خفيف شوي هالملعقة الطحين تكون مسطحة ما تكون مليانة. إذا بدكم يسميك شوي خلوا ملعقة الطحين مليانة شوي. منبلش نضيف عليهم 3 كوب حليب سائل بالتدريج. منضيف شوي ومنحرك حتى يجمد عنا، ومنضلنا منضيف ومنخفق. ضروري الخفاقة تكون موجودة عنا بهيدي المرحلة كرمال ما يصير عنا تكتلات. منضلنا منخفق منيح منيح حتى تخلص عنا كمية الحليب. بنستمر بالخفق حتى يشتد عنا القوام ويغلي. قبل ما يغلي ويشد بشوية منزيد له أي منكهات بدنا نضيفهم. أنا حزيد مكعب مرق خضار وبملح حسب الرغبة، ما في داعي نزيد ملح إذا حنضيف المكعب، فأنتوا بتضيفوا اللي بدكن إياه. ما موجود المكعب فيكم تنكهوا كمان باللي بدكن إياه، وفيكم ما تحطوا أي نكهة. واللازانيا بعد 30 دقيقة مثل ما شايفين عنا بهيدا الشكل طريت بطلت قاسية هيك، بتاخد محلها بالصينية بسهولة، منهم ملزقين على بعضهم أبدا. طريقة كتير عملية وسهلة، ما بتاخد وقت وما بتاخد جهد. بس أهم شي أول فترة هي وسخنة المي على اللازانيا نضلنا نحركهم تا ما يلزقوا على بعضهم، بعدين بيصيروا هن مفصولين لحالهم. بصينية الفرن منحط طبقة قليلة من اللحمة المفرومة، من خليط اللحمة المفرومة والبشاميل. منوزعهم بهيدا الشكل. منبلش نحط عليهم اللازانيا. الأطراف الفاضية اللي ما بتسع فيها قطعة لازانيا كبيرة منقصها بمقص المطبخ، منحطها بهيدا الشكل. طرية عنا اللازانيا فبتنقص بسهولة ومنشكل على كيفنا. منبلش نشكل طبقات. شوية لحمة مفرومة منوزعها بهيدا الشكل، ما في داعي كتير نكتر لأنه هي طبقات يعني حيكون عنا لحمة فوق بعضها. منحط شوية بشاميل منوزعهم بالملعقة حتى يتوزعوا عنا بشكل أفضل. منحط رقائق اللازانيا اللي عنا ياهم، وكمان أنا نسيت حط جبنة. نحنا منحط لحمة بشاميل شوية جبنة بس بعوضها بالطبقة اللي بعدها. وعلى نفس الشكل منضلنا مكملين بالمراحل. عدد الطبقات بيعود لإلكن قديش انتو بتحبوا يكون في كمية معكرونة وكمية عجين باللازانيا. بدكن بتضاعفوا الوصفة كلياتها. بتحبوا يكون في حشوة أكتر كمان بتضاعفوا كمية الحشوة.
بتعتمد الشغلة على الذوق. أنا حأكتب كل الملاحظات بصندوق الوصف تحت الفيديو كرمال ترجعوا له بس بدكم تطبقوا الوصفة. حأكتب كل شي ذكرته وكمان تفاصيل زيادة ححطها تحت، فقروها قبل ما تبلشوا تطبقوا الوصفة. فعلا طريقة انه نحط اللازانيا بمي سخنة كتير سهلة وعملية. مثل ما شايفين اللازانيا بتجنن، منا معجنة وشكلها حلو ودغري عم تتشكل معنا بالطراف وبالمحلات الفاضية، غير ما نفوتها تكون منا مستوية وتكون بعضها قاسية. هيك اسهل علينا واسهل من انه نسلق وننقل على مي متلجة ونتعذب، ونفس النتيجة طبعا ونفس الطعمة. فائدة انه حشوة اللحمة المفرومة تكون خفيفة بين الطبقات، انه بعدين بس نقص القطعة وبدنا ناكلها بس نقطع بتطلع قطعة كاملة، ما بيطلع لحمة لبراتها، بتكون على قد حاملتها العجينة. فانتو بتحطوا على حسب الرغبة. وهلا عنا اخر طبقة بنحطها بهيدا الشكل، بنحط عليها البشاميل. البشاميل باخر طبقة بده يكون اكتر الشي من فوق، لانه كمان بيعطينا طعم كريمي كتير على الجبنة على الوجه، كتير بيعطي طعم طيب. بنوزع البشاميل بهيدا الشكل، وما مشكلة ينزل على الطراف يروح شوي يمين شمال، ما لنا مشكلة ابدا، بالعكس حلاوتها هيك تكون مدعومة ويكون فيها صوص ما تكون ناشفة. بنحط الجبنة، بندعم الجبنة على الوجه، بنسكر الصينية، نغطي عليها بورق الألومنيوم، بنفوتها على فرن محمى، النار من تحت 20 دقيقة بدنا نحطها بالفرن، بعدين بنشيل الألومنيوم وبنحمر من الأعلى. وهي أطيب لازانيا صارت جاهزة عنا. مثل ما شايفين شكلها محمر، كتير حلوة وكتير لذيذة، طعمها كتير طيب وطبقاتها محطوطين بشكل جيد، واللازانيا كمان أهم شي من جوا مستوية بشكل كامل، منا معجنة منا قاسية ومنا مستوية كمان زيادة. مثل ما شايفين قطعة اللازانيا عنا مدللة، يعني منا ناشفة وبس عجين، لا الجبنة كميتها منيحة ومدعومة فيها والبشاميل واللحمة كمان، هذا الشي بيعطيها طعم كتير طيبة وكمان قوام حلو موزون على القد. مثل ما قلنا الناس أذواق، بتحبوا تكتروا طبقات أكتر، تكتروا حشوة جواتها أكتر، بتعملوا انتو حسب الرغبة. المهم الخطوات قدامكم واضحة والمكونات واضحة كمان، انتو بتضيفوا وبتنقصوا اللي بدكن اياه. شايفين البشاميل اللي على الوجه لأنه كترناه عطى طبقة كتير حلوة تحت الجبنة. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو. إذا عجبكم ما تنسوا السبسكرايب، تضغطوا على زر الجرس ليوصلكم كل جديد. صحتين وهنا.